بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صلوا عليه صلى الله عليه وسلم. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الله اذكروا الله اذكروا الله صلوا عليه. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. ما شاء الله. قالوا هذا وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. الله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. جميل. اللهم زدنا ايمانا وتسليما. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. اللهم زيدك ما شاء الله عليك. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. ما شاء الله سبحانك يا رب. نعم عليك. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. سعيكم مشكور. ما شاء الله ما شاء الله جميل جدا مستوى جميل. الله عليك. وما بدلوا تبديلا. جميل جدا سعيد مشكور ما شاء الله. وما بدلوا تبديلا. الله ما شاء الله تمام. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب
زادكم الله علما وعملا وفهما. سبحانك يا رب، ما شاء الله. جميل جدا، يتعين مشكور. الله يفتح عليك، الله يبعدك ويسعدك الله سبحانه قدير على كل شيء. الله سبحانه ما شاء الله سبحانه. اللهم زينه. Allah